الشبيبه، مرحبا بكم. هاد المرة عندي في الدار، المرة في الكوزينة ديالي. ما عليناش، غنخدم معكم واحد اللعيبة خفيفه. غنخدم معكم واحد flan caramel، غنوريكم طريقه الكراميل كيفاش غنصوبوها. flan راه déjà غادي نخدم غير flan sachet، من بعد غادي نولي نخدم معكم flan caramel اللي شي طيب. وغنخدم معكم واحد السلطة كيف ما كتشوفوا، هما les ingrédients قدامكم. كاشير اللي خدمت معكم البارح باش تعاودوا تشوفوا الوصفه، راه لحتها غير اليوم. انا اللي خدمت معكم اليوم لحتها غير اليوم. ما عليناش، قطعت الدجاج، درت المقله تسخن، صافي. غادي نجيب شوية ديال الزبدة غنحطها في المقله ديالي، نخلي ديك الزبدة تذوب. من بعد غادي نلوح الدجاج هذا، ندير ليه شوية المليحه، شوية البزار، صافي. غادي نلوحو لحقاش غادي نديرو غير في السلطة. والدجاج ديالنا هو تيطيب، نجيبو ورقة الخس ونحاولوا نقسموهم على الطول. غنحاول نحط الخس ديالي الوسط، الفجل كاشير اللي خدمت معاكم نحاول ناخذ منه طريفات. شوية ديال ال jambon. بالنسبة للصوص انا خدمت sauce César. بالنسبة les sauces ما بغيتش نخدم معكم حتى شي صوص دابا حتى نكمل معكم كاع داكشي اللي نتوما كتبغيو في معجنات، عاد ندوز معكم les étapes ديال les sauces. الحقيقة الا كنتو بغيتو الصوص قولوا لي في الكومونتيرات نخدمها معكم. غادي نصوصي دابا غير شوية. يطيب الدجاج ونكملوه. المهم الشبيبة، من بعد ما طيبت الدجاج ديالي دابا غادي نجيبو بحال هكايا ونحاول ندريسي بيه ال salade. ال salade درت les ingrédients كاملين، درت الصوص خلطتها، عاد كملت، عاد غنحط دابا الطريفات ديال الدجاج ديالي. جبت شوية ديال الفرماج حتى هو، نحطو بيه ال salade هكذا باش ما تجيش trop chargée. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نصوصي داك شوية الصوص اللي بقات ليا. واحد شوية ديال الربيع من الفوق، غير كزواق وصافي. اللي ما تيعجبوش الربيع ما يديروش. السلطة ديالنا هي وجدات. ندوز نصايب معكم flan، نخليوها في الثلاجة تبرد واحد شوية، بالصحة والراحة. الشبيبة، نجيبو المقيله ديالنا، نخويو فيها داك السنيده، نحطوها فوق البوطه، نخليوها شوية تبدا تطلق، نبداو نحركو بشي spatule. والكراميل ديالنا كطيح. شنو غادي ندير؟ غادي ندير شوية ديال الحليب، ياك. غادي نجيب flan نخويه في هذا الحليب هذا كامل. غادي نجيب fouet ونحاول نحرك هذاك ال flan مزيان، voilà. وغادي ندير تقريبا واحد 3 المعالق ديال السنيده ولا 2 معالق كبار على حسب الحلاوة نتوما كيفاش كتبغيوها. وغادي نبدا نحرك هادشي مزيان، غنحطو فوق البوطه غير يبدا يطلع فيه ديك الغليه واحد شوية، نزيد عليه الحليب كامل. ملي كنحطوه فوق البوطه مع التحريك، بعد ملي كطلع لينا قلت لكم الشبيبة الغليه، نخوي دابا الحليب ديالي بارد. صافي، ونخليه حتى يفيض ونخدم به. انا ما عرفتش واش كيبان لكم من تما ولا لا، mais راه تقريبا ها كيفاش ولا. دابا نقدر نبدا نحرك باش كاع ما يتحرك ليا. نقدر نزيد طريف ديال الزبدة. الكراميل ديالي واجدة، ها كيفاش كتخرج. صافي، نحيدها من البوطه ونحيدها من هنا باش ما تزيدش طيب وما تحرقش. هانتوما شباب، بالنسبة لي انا غادي نخدم بهادو ديال السيليكون. بالنسبة لي انا غادي نحاول نخدم بهاد جوج ليمون ديال السيليكون. شنو غادي ندير دابايا؟ غنخوي شوية الكراميل من هنايا، وغنخوي شوية هنايا، ياك. صافي، نحاول نوزعو على هاد الليمون هادو بحال هكايا. المهم تقريبا l'appareil ديالي وجدات. شنو دابا ندير؟ نحاول نخويها الوسط. دابا شنو غادي ندير؟ دابا غادي نخلي l'appareil ديالي واحد شوية فوق هنايا تتبرد مزيان، وندخلها للثلاجه تشد راسها واحد ساعتين د المكانه، عاد نقدر نخدم بها، ولا حتى 3 سوايع. المهم هي كل ما بقات في الثلاجه، نتوما عارفين flan كل ما بقى في الثلاجة كل ما كيعطي واحد ال qualité واعره. وحده غادي نخدمها معكم اليوم، وحده حتى الغدا ندريسيها مزيان بدريسه زوين واللعيبات، عاد نبريزونطيها معكم. نتلاقاو في شي وصفه جايه، تنكملوا هذه ونتلاقاو في شي وصفه جايه. سبيل من بعد ما خليتها حتى الصباح وجمدات مع راساتها، جبنا بلاطو وعطات الطار فاش طمس. شنو؟ هذا بيدي. حيدو. هذا بيدي. واحد، جوج، او. تبارك الله عليك. او. تبارك الله عليك. كتسمع داك ال flan فين زوين. لا لا لا، كاين كاين. هذا تايلاندي المهم سبيبه. شبشبتيه. شبشبتها سبيبه. انا جا هكا كيفاش يجي غنقطعوها وناكلو نوصل. شوف شوف السيدي، شوف. لا لا، زوين زوين. شنو نقولوا لهم؟ نتلاقاو في وصفه جايه، شي لعيبة جاية واحدة اخرى غدا ان شاء الله. كاين فيديو جديد واعر غيعجبكم ديال بصح، ما تزاقيوش الله.